السلام عليكم ورحمة الله. يمكن يخسر لك التليفون ديالك، تمشي l'afficheur، ال glace، فين تدار هذا الكارطه، يعني يقدر يخسر في اي لحظة التليفون هذا، يطيح يخسر. فكتدي عند شي واحد، شي معلم، كتقولي صوب لي التليفون. رد بالك المعلم باش تعرف واحد المسالة، بحال دابا l'afficheur ولا ال glace ولا هذا، راه كاين معلم اللي تيصوبهم، راه ماشي اي واحد كيصوبهم. كتمشي انت كتعطيه، راه هو هذاك اللي عطيتيه باش يصوبوا لك راه ما غاديش يصوبوا لك، غيدي لعند المختص في هذاك الشيء يصوبوا لك. وهذاك شنو كيدير؟ هذاك مجرد وسيط، غادي عيد يصاوبو، غيجيبو، غيتخلص، غادي يخلص الاخر، وعاد غيضرب على راسو باش يعطيه. فملي تبغي تصاوب تليفون سول، خذ فكرة هذه كيفاش كتصاوب ولا هذه كيفاش، خذ واحد الفكرة عاد سير عند المختص مباشرة وديه ليه صوب، حيت معروفين، راه ماشي مدرقين، معروفين، باش ما توقعش في مشاكل. تدي تليفونك عند واحد عادي يديه لعند الاخر وتسنى تيجيبو لك من عند الاخر، ها هو راه في ال dépôt، ها هو راه عند سميتو، وبقى تتسنى. الله غالب.